صباح الفل ومساء الفل على حسب التوقيت اللي بتشوف فيه الفيديو. النهارده تاني فيديو لينا على القناه. هنا هنتكلم بشكل سريع كده عن الدوري الاسباني، ملخص سريع عن الدوري الاسباني. زي ما عملنا في فيديو الدوري المصري، ان شاء الله نعمل النهارده في فيديو الدوري الاسباني. هنقول لكم كده ملخص سريع عن الاحصائيات وعن الحاجات المهمه في الدوري الاسباني في اول 8 جولات. ريال مدريد في الصداره ب 21 نقطة، عفوا. برشلونة في المركز الثاني ب 19 نقطة، فيا ريال ثالث ب 15 نقطة، بيتيس رابع، اتلتيكو خامس، اشبيليه سادس ب 13 نقطة لكل منهم. هنتكلم في 3 نقط هنا في الدوري. النقطة الأولى، بداية قوية لريال مدريد لكن متذبذبة. ازاي قوية ومتذبذبة في نفس الوقت؟ أقول لك ازاي. تشابي ألونسو عامل منظومة ماشي عليها سيستم ممتاز، لكن بيحصل هفوات في بعض الأحيان. هفوات ازاي؟ ده طبعا هنتكلم فيه بالتفاصيل في الفيديوهات الجاية. برشلونة بداية قوية هجومية كالعادة مع منظومة فليك هجومية، لكن بدأ يحصل مشاكل في الدفاع. هل السبب ده انيجو مارتينيز؟ برضو هنتكلم الكلام ده بالتفاصيل في الفيديوهات القادمة. بداية سيئة جدا لأتلتيكو مدريد مع دييجو سيميوني، استقبال 10 أهداف في مرماهم بشكل غريب جدا. إن سيميوني فرقته تبقى دفاعيا مستباحة، برضو هنتكلم في الفيديوهات الجايه. طبعا امبابي ابجريد في المستوى، طلع نار من بقه من 8 مباريات 9 اهداف. عوده فينيسيوس لمستواه في اخر كام جوله، سجل 5 اهداف معانا هنا اهو، وصانع 4. وعندك جوليان الفاريز مسجل 6 اهداف مع اتلتيكو مدريد، هو الحاجه المضيئه الوحيده في اتلتيكو مدريد السنه دي. المفاجات في اللعيبه، فرانكو ماستانتونو في ريال مدريد لعيب بجد ليه مستقبل، واستنى منه كتير مع ريال مدريد، لسه 18 سنه. واللعيب المميز السنه دي برضو من ريال مدريد اردا جولر، اللي الجوهره اللي عرف يلمعها تشابي الونسو وخليها تضيق معاه. وعندنا جارسيا حارس برشلونه، ده الحارس اللي هيجي حارس البطولات مع برشلونه. فانا حابب بس انبه عن كذا ملحوظه صغيره. ان شاء الله في الفيديوهات الجايه هنبدا نتكلم بشكل اوسع عن الدوري الاسباني وعن ريال مدريد وبرشلونه بالتحديد.